صباح الخير البنات، جيت بقالكم غاية. أنا راني غاية الحمد لله. اليوم جيتكم بوصفة جديدة اللي هي منقوشة بزعتر لبناني، بس أنا ما غاديش نديرها لبنانية، غادي نديرها على طريقتي. هي هذه أكلة ياكلوها كل يوم الصباح، يعني مع كاس تاع لاتاي. كما راكم تشوفوا درت 8 مغارف تاع فرينة، وحسب الأفراد العائلة أنا درت قد 2، وندير معاها شوية تاع الملح. هذه وجبة خفيفة، هما يديروها في الكوشة، انا بغيت نديرها في المقلة، قلت لكم على طريقتي. ونديروا 5 مغارف زيت حتى 6 مغارف زيت، يعني على حساب الفرينة اللي كنتو درتوها نتوما. ندخلوا غاية الزيت في الفرينة، ندخلوه غاية. وهنايا نزيدو ماء دافي باش نعجنوا العجينه تاعنا، نعجنوها غايه باش تكون لاباط طريه. هي بخسك كيما احنا عندنا الحرشه، هي هذه حرشه، بس انا درتها كي منقوش تاع الزعتر. كاين منقوش فيجيتيريان تاع خضره، كاين منقوش تاع الجبن تاع اللحم، كاين بزاف انواع. انا اليوم درت تاع الزعتر لاخاطش انا نبغي تاع الزعتر. ودروك نروحوا لاصوص اللي غادي نديرها من الفوق. اللي عندي زعتر اخضر مخلط مع السمسم، ندير نص كاس لخاطرش عندي غير 2 حبات غادي نديرهم، مع نص كاس تاع زيت الزيتون. لازم يكون كاين زيت الزيتون لخاطرش ما تجيش بلا زيت الزيتون، هو اللي يطلق البنه. نخلطوهم في رحبه، هي تجي جاريه، صوص جاريه. بعد ما حميت المقله تاعي غايه، حطيتها وخليتها من تحت طيب نص طياب، ماشي طياب كامل، ماشي تحمار كاع، غير نص طياب تاعها. ودروك كيما تشوفوا قلبتها، شوفوا غير نص طياب، ما درتهاش طايبه كامل. ونحط الزعتر وزيت الزيتون تاعي في كاع هاد المنقوشه كيما تحطوا لاصوص تاع بيتزا. سيوها ورجعوا لي خبر بلينا بزاف مع كاس تاع لاتاي. بصحتكم.